نشكر الجمهور ثاني اللي كان حاضر بقوة اليوم، ان شاء الله يزيد يدعمنا في المقابلات اللي جاية. وهذا كما يقول لك la pression حنا ندوها comme pression positive. نظن ترجي مستغانم حنا اللاعبين اللي جاوا ولا الطاقم الفني اللي جا كان على بالهم باللي l'objectif هو l'accession، l'objectif هو لعب الادوار الاولى. نظن حتى الان الله راه موفقنا في هذه deux matchs. ان شاء الله نزيدوا نخدموا، نزيدوا نعملوا، نزيدوا كما يقول لك نديروا مجهودات اكبر من اللي درناهم اليوم. نقولوا حنا نساو هذا الفوز، حنا نخموا الماتش الجاي وين الدربي، وان شاء الله حنا les matchs كاع كيف كيف، ما عندناش هذه ولا هذه. ان شاء الله ن préparer سمانه وان شاء الله نفوزوا بالمقابلة. ما خفالكش الفريق بدون امكانيات، ما خفالكش. حنا تنقلنا في حافلة وطحنا en panne في الطريق، مشاكل، مشكلة هي اللي السبب الرئيسي هو الامكانيات المادية، كلش سلطات غايبين، كلش غايب، ما كانش motivation من طرف المسؤولين ولا يجوا يحضروا هكا ولا يجوا اعانات ملموسة، لحد الان ما كانش.